بارد على قلب الصيام، محلى نسيمة بالأجر، من وين يهنى لي منام، بحلى ليالي بالشهر مهما نطول. سلام البنات، كي راكم مع هذا رمضان؟ ça va غاية. اليوم جبت لكم وصفه تاع les bâtonnets ياكلوا كيما راكم تشوفوا. هادو هما، هذا هو ال moule تاعهم، ياكلوهم مع الحريره، مع الشوربة، في بلاصة الخبز. voilà، وهذه la pâte feuilletée، تجيب la pâte feuilletée كما راكم تشوفوا. انا نورقوا فيها. نزيدو نورقوها شوية غليظة parce que غادي نقسمو، غادي نديرو زوج طبقات. كما راكم تشوفوا البنات، نقسمو la pâte دروك en deux. كما راكم تشوفوا البنات، هذا fromage tartiné غادي نديروه في la pâte. نسطحو هكا في الفروماج حتى اللي نكملو العجينة. خص نديرو الفرomاج رقيق، ما نديروش غليظ. fromage tartiné n'importe اللي عندكم، حاجة اللي عندكم والفرomاج اللي عندكم ديروه. دروك نجيبو ال moule، نحطو فوق هاد العجينة الزاوجه. نقطعوها بالخدمة. voilà، البنات هذه الطبقة فوق الطبقة تبغوا ديروها directement بلا ما ديروا الفرomاج، طبقه فوق طبقه كيما هذه كما تشوفوا. ديروا فيها الزعتر، ديروا فيها الزانوج، ديروا فيها جنجلان، pavot، هادو كلشي. ودروك شوفوا بعد ما حطيناها دروك ندركوها هكا على ال moule باش يخرجوا لنا هادوك les bâtonnets. كيما راكم تشوفوا البنات. Voilà. نحيوها غير بشوية. البنات من بعد ما نحيناهم من ال moule voilà، شوفوا كيش يجيو. Voilà دروك نحطوهم في الصينية تاع ال four. نبقاو نحطو وحده بوحده في ال moule، وحده حدا وحده. ما راكم تشوفوا البنات، نحطوهم نستفوهم. دروك كيما راكم تشوفوا نلويهم غير هكا شوية، غير باش الديكور تاعهم يجي شباب، واللي ما يبغيش يخليهم معليش directement هكا نيشان. Voilà كيما راكم تشوفوا. غير بشوية. دروك نديرو سانوش قبل ما ينشف هذا البيض، خص لازم نديرو لهم. لازم تشوفوا. نعاود نديرو دروك بال jaune d'œuf. دروك البنات نديرو تاع الزعتر. اللي عندك في الدار ديري به، ماشي شرط سانوج الزعتر، اللي عندك. ما راكم تشوفوا البنات. حتى نكملوا السن. دروك البنات ندخلوها بعد ما كملناها، ندخلوها لل four حد 10 minutes هكا. كي تشوفوها حمارت la pâte feuilletée باينة كي شطيب، نحيوها. ودروك البنات جبت لكم وصفه ثانية تاع salé de crevettes. نبداو نديرو 3 حبات بيض، 3 œufs و un pot de yaourt nature. نديرو شوية فلفل الكحل، ايه شوية، الملح، ونخلطو. دروك نديرو الكروفيت بعد ما سلقناها ونقيناها. خلطو وهذه 100 grammes de farine. Un paquet de levure، باكية خمارة تاع الكاطو. ونخلطو كيما راكم تشوفوا. بعد ما خلطنا نديروهم في ال moule de silicone. دروك نفرغوهم في ال moule ال silicone. نديروهم هكا باش الهواء يدخل ماشي. البنات les moules اللي عندكم ديروا بهم مدورين ولا ovale ولا هكا، المهم يكون فيهم هذيك الثقبه في الوسط باش من بعد نوريكم كيفاش يزينوهم. ودروك البنات نديرو la décoration. هذه la crème fraîche لي بال fromage. نديرو هكا حتى اللي نكملو. دروك البنات نديرو زوقو بال crevettes وال pavot. هذا هو ال pavot الخشخاش، مش عارفه بالعربية يقولوا له، مانيش عارفه. دخليها كاع. ديرو هكا c'est un décor غير باش نعرفو بلي هادو les salés تاع les crevettes. نديرو وريقه معدنوس. Voilà كي من هكا تاني نكمل. هادو les crevettes طايبين شي خضر، درتهم تبغوا تسلقوهم ولا تقليوهم ولا كيما تبغيو. Voilà نديرو المعدنوس. هكا تاني نكملو البنات. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع les salés تاع les crevettes. Voilà كما راكم تشوفوا. يجوا الضياف ولا يجيو des salés زعما تاع همه. Voilà كما راكم تشوفوا البنات يجوا بنان في هذا رمضان بالصحة والهنا. Bye bye البنات في الفيديو واحد اخر. الى عجبكم هادو les vidéos تاع les salés والماكله قولوا لي باش ندير لكم. Bye bye.